مشتاقت لك ماما. ما شفتيني وانت ارجع على البيت. هو انا جيت اخذك حبيبي وبعد ما نتفارق ابد، ما نتفارق لو وين تاخذي؟ صدقتي روحك؟ اني غلطانة دخلتك. حمزة انسي تاخذي. حمزة عنده بيت يرجع له وعنده اهل، احنا اللي ربيناه وحميناه ودافعنا عنه، افتهمتي لو لا؟ الولد ابن ابوه وامه وعمامه واجداده، ابننا وحقنا. حكم جايك. اني امه. ليش يا امه هاي؟ يا امه اللي بس مات ابوه راحت تزوجت وعافته؟ جاي بعد كل هاي السنين تقولين انا امه؟ روح اثبتي بالمحكمه انت امه، روح جيبي ورقة واحدة تثبت انت امه، زين؟ يلا حبيبي يلا يلا امي، قولها احنا وين راح نروح ومن امه؟ انا امه، اني امك حبيبي، والله اني امك، شلتك ببطني 9 شهور. صدقي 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 امي برا. ليش ما صدقتي؟ ما عندك ولد. شنو ما عندك ولد؟ حمزة ابني. اخذه ولك، اخذه من عيونك. انا عندك واخر عفوني عفوني. حبيبي لا تخاف، امي ارجع لك واخذك من عيونهم. ليش ليلى عبالك هيك تصيرين ام؟ ترى الام اللي سهرت وربت وتعبت ولو تموت ولا تشوف دمعه نازله من عيون ابنها. وان شاء الله لا يوفقك. شوفي وانت شلون راح يبحب وجهك؟ تردين تصيرين ام بالسلاح مو؟ لك حسبي الله ونعم الوكيل عليك. ابني فرفح، حسبي الله. عفوني عفوني عفوني. وخر انت وياي، وخر عوفني عوفني، وخر لك ما تروح لك هين. لك ابوس ايدك ابوس رجلك، اريد ابني، رجع لي ابني، بدي اروح لك يا ابني. هذا الحكي لا تحكي وياي، روح لرجلك هو بيده يرجعه ولا؟ شنو البيده؟ سيلين شنو الاهم بالنسبة لك؟ حمزة لو مصالحه ومنصبه لو اخوه؟ ما جاي افهم قصدك، شنو قصدك؟ ايش تحكي؟ سيلي وهو يقول لك ولختك ما اشوفها مرة ثانية هنا، لا قسما بذات الله اذبك بالسجن وانعل ابوك لا ابو حتى اللي يطلع لك. كل شيء ما اريد بس ابني. الله يخليك وخر عني، وخر، الله يوفقكم، وخر عني، انا اطلع، وخر وخر عني.